سلام les filles، j'espère كاع راكم بخير، صحتكم مليحه. توحشتكم بزاف بزاف. عودة ام تسنيم لليوتيوب بعد غياب طويل. على بالي بلي طولت عليكم، رجعت لكم ب nouvelle vidéo. شوفوا، l'essentiel نقول لكمش باللي غادي نولي لليوتيوب على ضربه نولي كيما كنت. l'essentiel رجعت لليوتيوب، ولو كان غير خطره في، ما على باليش، خطره في خطره، لو كان زوج خطرات في الشهر، ثلاث خطرات في الشهر، l'essentiel وليت لليوتيوب. جبت لكم nouvelle vidéo عرضه اللي يكون مصداقية هذا الفيديو. هذا الفيديو شيرات قديم شويه، كنت مصوراته وما بغيتش كاع باه نسوبريميه، غير باه نشاركه معاكم في اليوتيوب. هاد العرضة درتها للاهل نتاعي، كانوا جايين عندي وكبرت بيهم، عرضتهم. كانت يعني جاو عندي في القهوة تاع الحشيه وفي الفطور، قلت لكم في الفطور، في القهوة تاع الحشيه وفي العشاء. كانوا عندي زوج حطات، حطه للنساء وحطه للرجال. كما كنتو تشوفوا هنايا راني نوريكم في les épices اللي كنت شريتهم. هنا الصوالح تاع الخضره، راني مدايره شوية جلبان، صوالح تاع الخضره، شوية تاع لوبيا، هذه الخضرة كل واحد كيفاش يقول لها. هنا فرماج، زبيب، مشماش، برقوق. راني نوجد في الصوالح حاجة بحاجه. ننصحكم بحاجة الشيرات، كي تكونوا جايين عندكم ضياف نوضوا على البكوري، صباح صباح، باه تقدري يعني باه تنجمي تحضري كاع الامور تاعك. انا درت فلفله غير شوية شوية تاع توم، شوية تاع طوماطيس، فلفله كاع نعرفو نخدموها. موجد هنا صوالح تاع سلاطه، بطاطا، كروطه، جلبان، لوبيا خضراء، وجدتهم يغليو. هنا كنا الصباح تغليهم، ديريهم في boîte à manger، تبلعي عليهم الصباح بكري، في الحشيه غير تحطيهم في ال plat. هنا راني دايرة متوم، الطبق الرئيسي هذا هو المتوم. متوم فقط درت له شوية تاع الزيتون، انا زدت له الزيتون parce que عايله وكاع غير باه يشبعوا. هنا للقهوة شيرات، للقهوة راني دايرة les pancakes. راني دايرة شحال من حاجه، دوك تشوفوا كل حاجة étape étape. راني دايرة les pancakes. هنا الحريره كنت طيبتها الصباح بكري، و كنت طيبت الحريره الصباح بكري. هنا كنت غير نغلي فيها، نزيد لها صوالح العطور تاعها التواله وكاع ونغليها. les pancakes هنايا راني شاركتهم معكم في la chaîne، وكل شي شيرات راه هنايا راني مشاركاته معكم في la chaîne تاعي. يعني اي حاجة راكم باغينها روحوا la chaîne، ديروا par exemple pancakes ام تسنيم ولا مبسس ام تسنيم يطلع لكم. ولا في les routines تاني راني دايرة معكم شحال من حاجة في الروتينات راني مشاركتها معاكم. هنا راني نطيب في الحلو، راني بديت بالبرقوق، دوك نزيد نكمل الصوالح الاخرين، كل حاجة نطيبها وحدها باش برقوق يطلق لك حال. هنا هاد الصابلي كنت تاني شاركتها معكم في la chaîne. علاه قلت لكم هاد العرضة شوية قديمة، فقط ما بغيتش باش نبخلكم لكم بها. هنا زينت les pancakes ب chocolat à tartiner، هذيك اللي كتشوفوها حداكم، ودرت له شوية تاع الجوز، هذا شوية تاع الجوز هكاك من الفوق زينته. هنا درت تمر محشي، حشيته بحلوه الترك، ودرت له حبه تاع الكركاع من الفوق. درت المبسس هكا اشكال تاع دوائر، شوفوها ما راها دايرة، سامحوني شيرات على الصوت. درت المبسس دوائر، وهذاك الصابلي اللي حطيته دوك تشوفوا تاني. خدمت ال jus، ها هو هذا ال jus، طحنت غير ربعة نتاع حبيبات تاع ال jus، من بعد اللي صفيتهم درت زوج قواطع نتاع yaourt vanille وطحنوهم مع بعضياتهم، شوية تاع السكر، يجوا بزاف شباب، يجي بزاف شباب. هنا les filles كنت درت لاتاي، كنت حطيت لاتاي والحليب ودرت النسكافيه. alors هنايا كنت وجدت لهم شوية نتاع ال confiture نتاع الكرموس، حطيته كيما هكا، حطيته كيما هاك في هذيك العلبة هذيك الصغيره، تجي ثاني تجي هميه غير صغيره، وكما نقولوا حطيت لهم شحال من حاجة. هنا هادو هما les tartelettes تاوعي تاني، وجدتهم في الدار الصباح على بكري، وجدتهم ب la crème Diplomate. La crème Diplomate هي la crème citron و la crème pâtissière citron و la crème chantilly، c'est-à-dire خدمت les tartelettes citron وتزيدهم شوية تاع القارص. كانت هذيك هي القعدة تاع القهوة تاعنا. بعد اللي جاو حطيت لهم يتقهواو، انا قعدت معاهم غير شوية ورحت نبريباري. رحت ن préparer السلاطه نتاعي. ما ديروش الشيرات على la voix تاعي، راني نايضه déjà على الصباح وراني مبلعه، والله غير راني مبلعه. كيما كنتو تشوفوا هنا هذه هي التكملة نتاع الحلو نتاعنا. راني دايرة زبيب والمشماش مع الرند وعمود هكا تاع قرفه وكاع وحده، وراني دايرة باغي نزين بالتفاح المحشي. هذا التفاح المحشي حشيته من الداخل بالعقده تاعه، ودوك تشوفوا تزيين كيفاش يكون. اللحم نتاعي الثوم تاعي راه واجد. هنا غادي نروح ن préparer السلاطه. السلاطه راني دايرة فيها لوبيا، راني دايرة فيها خيار، بطاطا، جلبانه، كروطه، الروز، درت له مايونيز، درت له thon tomate. هذه هي سلاطه مهم مكتملة، فيها شحال من نوع تاع خضرة، وتجي l'essentiel تجي بنينه بزاف وحاجه غنية مفيده. حنا كاع يعني les Algériens يعني معروفين باللي السلاطه حاجة مهمة في الطابله. l'essentiel نحكي لكم على الغياب تاعي اللي غبته عليكم شيرات في هذه المده. سبب الغياب تاعي هي كما قال لك، على بالي باللي طولت بزاف باه وليت لليوتيوب، وسبب تاع الغياب هذه اللي كنت تسمعوا فيها في اللوسه هذه اللي سميتها جنان. سبب يعني الغياب هو الحمل تاعي، كنت enceinte. قادر بزاف يقولوا لي الناس كانوا enceintes ودخلوا لليوتيوب داروا اليوتيوب. نقول لكم باللي انا كنت enceinte وكنت في اليوتيوب، يعني كنت عارفه بلي راني enceinte، وكنت درت لكم فيديو شحال واحد 3 ولا في اليوتيوب، mais ما قديتش les filles، ما قديتش، يعني ما قدرتش parce que طاح لي ال vitamine D 8، الكالسيوم طايح، الدوخه ما نقدرش، يعني غير نوقف ونقي داري ونقي بنتي ونقوم بيا وبالزوج تاعي، c'est l'essentiel بزاف باش نزيد نصور ون monter وهذيك وهذيك، لا ما نقدرش، impossible. هنا زينت السلطة بالحبات نتاع البيض وغادي نزينهم بالزيتون من الفوق. كانت هذه السلطة تاعنا المتواضعه، شابه وبنينه. قلت لكم باللي كي لقيت روحي بالكرش ما قديش نزيد نكمل في اليوتيوب. بزاف ناس سقساوني، الحمد لله، بزاف ناس سقساوني وقالوا لي علاش ما وليتيش، يعني غير ولي لي اليوتيوب. بصح انا والله ما قديت، مور الزيادة تاعي تاني بغيت باه نولي لليوتيوب، قعدت عندي التربيه، قلت انا مادام بعدت ايا خليني نبعد. هنايا وجدت البوراك والفريت، وجدت هاد les tranches تاع الليم، كنت نوجد كاع صوالحي هنايا حاجة étape étape. كيما قلت لكم الشيرات، وجدوا صوالحكم على بكري، والله وجدوا صوالحكم على بكري هكا في كيجو تقعدوا غير تقلوا. هذه هي حبيباتي. كيما قال لك، والله غير توحشت اليوتيوب، توحشته بزاف بزاف بزاف. وان شاء الله نرجعوا كيف كيف لليوتيوب، نرجعوا لو كان نحط لكم غير خطره في خطره لليوتيوب. هنا كنت موجده ليمونات نتاعي، صوالحي، كيساني، الغرافه، كنت موجده كلش. هكا راني يعني نصور معاكم، نهضر en même temps نفهمكم شا صرالي في الحالات نتاع اليوتيوب. ام تسنيم ولي اليوتيوب، توحشنا الروتينات تاوعك. عام غياب لمدة عام les filles مازال كاين. والله شي ناس حوسوا عليا وما عندهاش بزاف يقولوا لي والله غير حاجة شابه بزاف بزاف بزاف. انا وليت كي نشوف هذوك les commentaires، ناس برانيين كاع ما يعرفونيش يقولوا لي ولي لليوتيوب، رانا توحشنا روتينات تاوعك ومازال نتفرجوا الروتينات نتاوعك. حاجة شابه والله، وتا انايا توحشتكم بزاف ونبغي بزاف اليوتيوب. الحاجة الوحيدة اللي بعدتني هي المرض، ومن بعد اللي ولدت تاني قعدت شوية مع التربية وكاع مع كنت جبت على اليوتيوب، ايا c'est bon، قلت خليني حتى نكمل اموراتي ونولي لليوتيوب. كما شفتوا، حطيت كنت موجده صوالحي. هذه الحاجة اللي ننصحكم بها كي يجوا عندكم الضياف، ويجوا عندكم يعني الضياف بزاف كيما انا، يعني رجال ونساء، هذه الحاجة اللي ننصحكم بها. يعني ديروا صوالحكم بكري، المغارف الغرافه خلوهم à côté، هذه هي. وبداو طيبوا على بكري، ماشي حتى الحشيه. كي يجوا كيما انا هذه علمتها لي ماما، ماشي حتى العشية يجي عندك الضيف نوضي طيبي، ما ديش تكفيك، ولا غادي ديري plat واحد حدك اذا ديري سلاطه ورق. هذا مكان. اذا راكي عارفه روحك باللي عندك ضياف بزاف، نوضي طيبي لهم وجدي لهم بكري. انا درت البوراك درته بكري، الحريره درتها بكري كيما شفتوا قليتها، وجدت les tranches تاع الليم هكا درتهم في طباسه هكا كصغار. وكيما دروك راني نوجد معكم الطبق نتاع الحلو. درت هذيك التفاحة المحشيه في الوسط، درت فوقها حبه تاع قرقاح، درت زبيب ومشماش، وهذاك البرقوق زينته بشوية تاع جنجلان من الفوق. راكم تشوفوا راني نحط في الحريره هنايا، عجبتهم الماكلة بزاف بزاف. قليت les frites قليتهم وحدهم، والطبق نتاع اللحم حطيته وحده الشيرات كيما راكم تشوفوا. درته مع اللحم تاع خروف، درت معاه les boules تاني تاع الكفتة. ايا وما نبغيش نحط هكاك les frites هكاك فوق هذاك اللحم، بغيت نحطها هكاك صافي مع الزيتون، جا خاطر بنين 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 بزاف. للعلم هذا طيبته لي ماما، ماكلتها حلوة سكر، ما نحكي لكمش الشيرات. L'essentiel كانت هديه طاولة تاعنا متواضعه، طاولة جزائرية كما قال لك. L'essentiel تعرضي ضيافك وتفرحيهم. هذه انسان ما يقعدش عايش غير وحده، من داك يتفكر هكا العائلة تاعه، كما قال لك اللي يتفكرك تفكره. هذه هي. كما انا دارنا مساكين toujours يتفكروني، toujours يعرضونا. علاش قلت انا تاني ما ندير لهمش طاولة تكون غير كيما نقولوا حنا بسيطة، و l'essentiel تكبري بيهم. هذه هي حبيبتي. وهنايا بعد اللي كملوا حطيت لهم العشاء، شتيهم كانوا ياكلوا. جينا هكا للسهره، درت لهم لاتاي، حطينا اتاي، حطيت لهم تشينا des rondelles، وحطيت لهم تاني البنان والكاوكاو. كما راكم تشوفوا حاجة بسيطة قادر تفرحي بها العائلة نتاعك. Alors اللي مازال ما عرضتش دارهم، نقول لك نوضي سيداتي اعرضيهم، فرحيهم، ولو كان ماشي كيما هكا غير بالقليل، عندك اكثر من هكا ديري اكثر من هكا. Alors كان هذا هو الروتين تاعنا، نقول لكم تهلاو في روحكم، nouvelle vidéo.